السلام عليكم متتبعين قناة جمال قفطان، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن احوالكم ان شاء الله. وانتم كتشوفوا الفيديو ديالنا ديال اليوم، كيف ما عودتكم اليوم جبت لكم تشكيله رائعة في جلابه ديال البرد، تشكيله مختلفة فيها خدمة ديال زواق المعلم، فيها طرز، والاهم هو ال design والفصاله ديال الجلابه ديال البرد، يعني شي حاجة راقية رائعة بزاف. كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. هاد التشكيلة جبتها لك خصيصا ليك سيداتي باش تختاري الموديل والشكل اللي بغيتي في الجلابه ديال البرد وما تحيريش سواء في الخياطة او في الموديل اللي بغيتيه جاهز. وانا متاكد انك اختي الا كملتي معنا الفيديو حتى الاخير غادي تلقاي الموديل اللي غادي يعجبك، سواء الا بغيتي تخيطي او الا بغيتي يعني تشري الجاهز، لان فعلا تشكيله رائعة واختارينا الموديلات اللي فيها بواحد العناية، فكنتمنى انها تنال اعجابكم. كما كتلاحظوا معنا الرقم اللي كيظهر في اسفل الشاشة هذا هو الرقم ديالنا ديال الواتساب اللي ممكن تواصلوا معنا فيه، سواء بغيتو تخيطوا او بغيتو تشريو الجاهز. كنستقبلوا الطلبات ديال الزبائن ديالنا، ومن طبيعة الحال الا كانت شي حاجة اللي هي disponible يعني متوفرة فكنشوفوا المقاس ديالك وكنتواصلوا معك، ويعني الارسال كاين داخل وخارج المغرب. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى الثقة ديالكم فينا. ما تنساوش انكم تواصلوا دعمكم لينا بالضغط على زر like اللي كيشجعنا وكيحفزنا اننا دائما نبحثوا لكم على الجديد. ومن طبيعة الحال الا كنتو كتشوفوا اول مرة الفيديو ديالنا فما تنساوش انكم تشتركوا معنا بالضغط على زر الجرس. ان شاء الله كنتمنى اننا نكونوا عند حسن ظنكم. فرجه ممتعة ونتشوفوا فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.